السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم راح نشارك معكم هذا الطبق يجي بزاف بنين، يعني ننصحكم تجربوه. نبداو على بركة الله. عندي هنا كمية تاع اللحم المفروم على حسب أفراد العائلة. ديري اللحم تاعك، درت لهم حبة بصل تكون متوسطة الحجم، ربيتها ومن بعد درت كمية تاع المعدنوس قطعته رقيق، وربي الثوم، درت 3 سنات تاع ثوم، نزيدو كمية تاع الزيت، يعني 2 مغارف تاع زيت، ونديرو كمية تاع الملح وكمية تاع الفلفل الكحل، وهنا زدت توابل الدجاج، وندير كمية تاع سلك الجبير، ندير حبة بيض و2 مغارف كبار تاع لا شابلور خبز محمص ومرحي، ونعجن كلش مع بعض. ومن بعد نجيب طبسي نشكلهم صبيعات يكونوا شوية كبار بهذا الشكل، نكورهم نشكلهم صبيعات ونديرهم على جهة. بعد ما كملت هذه الصبيعات، الكمية اللي بقات لي تاع اللحم المفروم راح نشكلها كورات ونديرها في المرق. نجيب هنايا مقلة ونقلي هذوك الصبيعات اللي درناهم، ندير فيها كمية تاع الزيت، نخلي هذاك الزيت يسخن، نقص للنار نديرها متوسطة ونقليهم، يعني نخليهم حتى يدخلهم الطياب مليح. بعد ما يدخلهم الطياب نقلبهم ونقلعهم، نديرهم في طبسي، نديرهم فوق بابي، يعني فوق ورق الطهي يشرب لنا هذاك الزيت. نجيب طاجين ولا طنيجرة ندير فيها مغرف مارغرين كبيرة، وندير فيها 2 مغارف ولا 3 تاع الزيت، نخلي هذيك المارغرين تذوب، ومن بعد ندير حبة بصل بعد ما ربي، خلي هذاك البصل يذبل مليح. بعد ما يذبل نديرو الحميصة تاعنا، انا الحميصة هنا راهي طايبة في الماء والملح. نديرو التوابل، ندير هنايا الملح وندير الفلفل الكحل، القرفة والكركم، نخلط كلش مع بعض، نقلي كلش مع بعض، وهنا راني منقصة للنار. ندير فنجان صغير تاع ماء سخون باه ما ينحرقولناش هذوك التوابل، ونخليهم يتقلاو شويه. من بعد راح ندير هذوك الكريات تاع اللحم ونمرق مباشره، ما نكثروش هنا الماء، يعني راح ندير قيس هذاك دوك الكريات برك باش تجي المرق تاعنا بنين، ما تكثريش الماء. نغطي عليه ونخليه يطيب على نار تكون خفيفه. على جهه راح نجيب كميه تاع الدجاج مفروم، نديرو حبه بصل بعد ما درتها في الاشوار، وسنات تاع ثوم. بعد ما نربي هذا الثوم ندير مباشرة التوابل، هنايا ندير الملح كمية تاع الملح ما كثرش، وندير الفلفل الكحل، الكركم تقريبا نص ملعقة صغيرة، ونديرو سلك الجبير، وهنايا درت حبة بيض و2 مغارف كبار لا شابلور، يعني خبز محمص وملح، ونعجن هذاك الدجاج مليح. حتى يدخلوه كامل هذوك التوابل مليح باش هذاك الدجاج تاعنا يجي بنين. نحكم هذوك الصبيعات اللي قليناهم بعد ما بردوا، نحكم وحده ونغلفها كامل بهذاك الدجاج. نجيب كميه تاع الزيت، هنا راح ندير يدي في الزيت باش الحبه تجينا مسقمه مليح، ونغلفها كامل ونغلفها بهذاك الدجاج، نحاول نغطي كامل هذوك الجوايه اللي راهم يبانوا. وهنا عندي لا شابلور راح نرمدها كامل في هذيك لا شابلور ونحطها على جهه حتى نكمل كامل الحبات اللي عندي. وهنا على حسب افراد العائله تقدري ديري هذوك الكريات هذو الصبيعات. نكملهم كامل بنفس الطريقه ونحطهم في طبسي ونخليهم على جهه.
بعد ما كملتهم راح نجيب مقله ندير فيها كميه تاع الزيت الاول اللي انا قليت فيه، راح نعاود نقلي فيه، صفيته وعاود تقليت فيه، نقص للنار نخليها متوسطه ونعاود نقليهم. هنايا الدجاج ما يديركش طياب بزاف، ماشي كيما اللحم، كي نشوفهم حماروا من تحت نعاود نقلبهم من الجهه الاخرى، يعني خليهم يطيبوا من كامل الجوايه، يتقلى عفوا من كامل الجوايه. شوفوا هنا كيف حماروا، راح نعاود نقلبهم من الجهه الثانيه. شوفوا كيف جاو ما شاء الله في كي تقلاو. نقلبهم غير بشويه ونحاول نحمرهم من كامل الجوايه. بعد ما تقلاو من كامل الجوايه، ضمنت بلي قاع تقلى هذاك الدجاج، راح نقلعهم حبه قدام حبه، نديرهم مباشره فوق ورق الطهي، يعني نديرهم في طبسين ونخليهم. وهنايا بعد ما كملتهم كامل في القليان راح نقسمهم على 2. هنا يسمعوا ديك القرطشه تاعهم، شوفوا ديك القرمشه كيفاه. نقسمهم على 2 بهذا الشكل. نعاود نقسم خطوة أخرى أمامكم بهذه الطريقة. شوفوا هذاك اللحم كيف جا من الداخل. ومن بعد نزينهم في الطبسي ونحطوا هذاك المرق في الوسط، وفي الأخير نزينهم بالمعدنوس. نتمنى تعجبكم الوصفة وتدعموني وتشتركوا في القناة، والسلام عليكم.